وآية الآيات الإمام الكبير محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي البخاري، آية من آيات الله الكبيرة. نعمة الله على هذه الأمة من أكبر نعمها. هذا الرجل الذي بلغ حفظه الآفاق في زمنه وحي، فدخل بغداد، وبغداد كانت حاضرة العلم وحاضرة الحديث في زمنه، فسمع أهل الحديث بقدوم البخاري بغداد فأرادوا أن يمتحنوه، فأخذوا 10 من الناس، 10، ولقنوا كل واحد من 10 أحاديث مقلوبة الأسانيد. أعطوا إسناد هذا الحديث إلى متن ذاك، وإسناد هذا إلى متن ذاك، وحفظوا هذا 10 أحاديث مقلوبة. أنا أضرب لكم مثلا البخاري يروي حديث إنما الأعمال بالنيات، هذا المتن، ويروي حديث من أدرك ركعة من الصلاة فقد أدرك الصلاة، هذا إنما الأعمال بالنيات، يرويه البخاري عن الحميدي عن يحيى بن سعيد الأنصاري، يروي عن الحميدي عن سفيان بن عيينة عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن محمد بن إبراهيم التيمي عن علقمة بن وقاص الليثي عن عمر بن الخطاب. يروي حديث من أدرك ركعة من الصلاة يرويه عن عبد الله بن يوسف التنيسي عن مالك عن الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة. طيب هذو ماذا صنعوا؟ كأنهم جاءوا إلى حديث إنما الأعمال بالنيات فقالوا حفظوا هذاك، حفظوه، قال قل حدثنا عبد الله بن يوسف عن مالك عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنما الأعمال بالنيات. وقالوا قل حدثنا الحميدي عن سفيان عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم عن علقمة بن وقاص عن عمر بن الخطاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أدرك ركعة. هذا 2 حديثان، هم صنعوا ذلك ب10 أحاديث لواحد، والثاني 10 والثالث 10 والرابع 10. كم هذه الأحاديث؟ 100 حديث كلها مقلوبة الأسانيد والمتون. وقالوا إذا غص المسجد بالناس فسألوا البخاري. إذا جاء البخاري دخل المسجد، هذا البخاري المسجد ممتلئ مكتظ بالناس، فلما أخذ الناس طبعا والعلماء أيضا هؤلاء الذين يمتحنون موجودون أيضا في الناس، فلما أخذ الناس مجالسهم قام الأول فقال يا أبا عبد الله حديث كذا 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 كذا. قال البخاري لا أعرفه. هل البخاري إذا قلت له حديث هذا الذي ذكرنا مثلا التنيسي عن مالك عن الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنما الأعمال بالنيات، سيقول لك البخاري أعرفه؟ هذا الحديث لا يعرفه أحد، غير موجود، مفهوم؟ لكن قال حديث كذا، قال البخاري لا أعرفه. السؤال الثاني هو نفسه، وحديث كذا كذا عن النبي، قال البخاري لا أعرفه. حديث كذا كذا ثالث لا أعرفه. وطبعا لا يعرف شيئا من هذا لأن كلها غير موجودة، كلها مقلوبة الأسانيد. بدأ العلماء ينظروا بعضهم إلى بعض ويقولون فهم الرجل، فطن، فهم ماذا؟ لأنه بزاف هذا الشيء كثير على الغلط ولا لا؟ 10 انتهى، وقام الثاني أيضا كثير، فهم أنه الامتحان. العوام ماذا يفعلون؟ هذا هو البخاري لا يعرف شيئا، كلما سئل عن حديث قال لا أعرفه، هذا البخاري. فقام الثاني وسأل إلى تمام 10، في كل ذلك لا يعدو البخاري أن يقول لا أعرفه. فلما عرف البخاري، فلما علم أنهم قد انتهوا التفت إلى الأول وقال أما حديثك الأول فقلت كذا وصوابه كذا، حديثك الثاني قلت كذا وصوابه كذا، حتى رد عليه 10 الأحاديث التي ذكرها له، والتفت إلى الثاني وقال له أما حديثك الأول فصوابه فقلت كذا وصوابه كذا، وأما حديثك الثاني فقلت كذا وصوابه كذا، وهكذا إلى أن أتم تصحيح 10 الأحاديث لكل واحد من 10. هذه القصة لو لم تكن اشتهرت واستفاضت لا يمكن أن تصدق. ولذلك الآن لما غلب الكسل والجمود على الناس صاروا لا يصدقون بزاف. لا اجي الكذوب ديالكم انتم، الكذوب ديالنا صافي، الكذوب ديالنا.